احنا باش رانا مذلولين. تبون يقدر يضربك tapis؟ ما يقدرش. باش يرجل معاك؟ يرجل معاك باللي يخلص 7 ملايين و6 ملايين. هذا اللي يخلص 8 ملايين و7 ملايين و6 ملايين، ومن بعد كي تهضر معاه يقول لك الله غالب، الخبزه، الخبزه. جهنم وبئس المصير تاكلك. على بالك هادو les gendarmes و la police ومنا الناس اللي راهي تموت في البحر، شكون اللي يدي ذنبهم؟ يدي ذنبهم هذا اللي يخلص هما. 6 ملايين و7 ملايين. علاش؟ لانه هو اللي راه يحمي في تبون ويحمي في شنقريحه ويحمي في النظام من الزوال. شكون اللي راحوا ينتخبوا اليوم؟ شكون اللي يرفد السلاح في وجه الشعب؟ شكون اللي كي تخرج مظاهرات يجي يضربك بالمطرق على راسك ومنا؟ هذا اللي يخلص 6 ملايين و7 ملايين، malgré هو راه يشوف فيها شغل ما كاين والو، انا راني خدام برك وانا خاطيني ومنا. جهنم تاكلك امام رب العالمين. قول يا ربي انا خاطيني. احنا في الدنيا ما نقدروش نحاسبوكم، بصح يا البوليسيه اللي تسقهوى وتهرب، يا المنتن، يا الخانز المصنع، كي توقف امام رب العالمين قول له يا ودي انا خاطيني يا ربي، انا يا قالوا لي ذاك الوقت رب العالمين يعني راح يعاملك بعدله. هذاك الوقت تشوف العدالة الربانيه. حماة الباطل، حماة الدساتير الوضعية وحماة الطغاة وحماة أهل الباطل، ويا من تسببتم في هجرة الشباب، انت يا البوليسي ويا ال gendarme ويا الجندي، يا الجندي يا المقطع المقمل اللي رجليك فايحين وظفارتيك طوال، ما عندكش حتى coupe-ongles باش تحفظ ظفارتيك. امام رب العالمين قولوا يا ربي انا خاطيني، كنت نخدم على والديا وانا زوالي. ما كان لا زوالي لا والو. قال رب العالمين في كتابه: أولم تك أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. قالوا إنا كنا مستضعفين في الأرض. قال: أولم تك أرض الله واسعة فتهاجروا فيها. أرض الله واسعة.